شباب okay هينا بستناك، يلا ماشي، سلام سلام. مين انت حبيب؟ شو بدك؟ انا واحد بعرف عنك كل شيء، بدي اساعدك. كيف تعرف عني كل شيء؟ كيف بدك تساعدني؟ بدي اعطيك مصاري. مصاري؟ وين المصاري؟ شيل من عند المصاري. فاضية هاي. اخ، قلت للمرة تحط لي المصاري بالشنطة. انا بدي اعطيك مصاري على كل حال. طب لنفترض انه معك مصاري، فيش حدا بيعطي مصاري بدون مقابل حبيبي. بدي اياك تلعب معي لعبة. لعبة؟ عارفكم انتوا بتاع Squid Game صح؟ وانا حاضر المسلسل حبيبي، وبعدين بدك تاخذونا وتلعبون العاب، بعدين تقتلونا وما عارف شو، بعدين انت الحج شيل ال mask يا حاج، انت الحاج صاحب اللعبة انا عارفك، بعدين شو اللي عملتوه في علي عبدول هذا؟ مش مسكين الزلمة، شو اللي عملتوه في علي عبدول هذا؟ ها؟ مش هلعب شيء حبيبي، ابعد عف عني يا زلمة. Game مين ولعبة مين يا حبيبي؟ انت فهمتني غلط. كيف شو بد؟ تعال ولا تعال ولا تعال تعال ولا. اخيرا شلفت منكم. لا بدي وديني عند اللعبة هذيك تاعت كان.